الحلم مالك برا، إضاءة أنوار ليتات تشب بعض، أصوات ناس، صوت ما أدري هو إسعاف وهو شرطة. أشوف واحد جدي بدينا يكسر دريشة السيارة، بس أبي أقوم أفز مو كثرة، جني ميتة سعاد. صدي من رديت بعد الغياب أحس إني داش دنيا جديدة، لا الناس هم الناس ولا الأهل هم الأهل. أحس إني غريب. لما تضحكين ما ودي تسكتي. إيش معنى؟ عيونك تعطيني روحي. لما أشوف عيونك أنسى نفسي. حبي لك أكبر من حبك لي. كل واحد فينا عنده شيء غالي وخاف إنه يفقده، وأنا كده خاف إني أفقدك. ما راح يفرقنا غير الموت. غير الموت. عليك عندك حصان من أغلى الخيول، البركة بغسيل الأموال. الكل يعرف، الكل يعرف حقيقة أمك وشلون كونت ثروتها. عشان تقتنع أمك بالسبب. وأنا أدري إن في سرمي خاشته عنه يخص موضوع الفلوس. يعني فلوس أمي حرام. يعني فلوس أمي حرام. علاقتي في أبوك نفس الثبت. الآن يحبها واحد مينون فيه. أنت ما تستحي، ما تستحي، ما تستحي من عيون جبل قدام الناس، كنت قدام الناس قاعد من الغبري ما تستحي. حبيبي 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 زين. أبو حنان وافق على زواج من حنان. أبو حنان وافق على زواج من حنان. هاي ليش تبي تقول لي؟ تفضل بين الأسود والأبيض. إن شاء الله مو كل واحد أتعرف عليه. أبى أعرف فلوسك من وين جبتيها؟ ما يحس بالحب إلا اللي جاي. بس باغيت أقول لك إياها. إيه البنت فاجات والحق أحد أنا يا حد. والله ما أدري، أنا أسألها وأتأكد. أنا أسألها وأتأكد. كان المفروض ما تحسسين البنات إنك متضايقة من طلعتك معاها. ما الحب وبهذا. هالشيء هذا عندي خط أحمر، خط أحمر. بعدين النسيب أم رشرش فلوس. طيار حبيبي طيار. تعرف شو يعني طيار؟ يعني فلوس، يعني فلوس. تعال أبوك. بسم الله الرحمن الرحيم. تبعدني بعيدا.